وقلوب. والله خوش طالت وشمخت مرتك، طالت ايدها يا مالها الكسر، باطه راس ميريو ومخليه دمانها يصب. لو مو بالصدفة مار علينا ابو غانم عشان ياخذ خياش حق بيته وطرشتها مع الدختر. اي بس مو معقولة نوره تسوي كذي مني وطريق يمه. بس كل ما احاكيك عنها بس تدافع عنها، مخدي انت مخدي. شوف عقب اللي صار اليوم يا توقف مرتك عند حدها يا انا اتصرف. يعني شلون ما انت بتتصرفين؟ ايش تبي تسوين؟ اي الردي الحين اقول لك شلون اتصرف. نوره نوره وياها. بس يبا خلاص انا اكلمها ما يصير خاطرك الا طيب خلاص. حدك اليوم ولا والله العن خيرها بنت الفقر هذه، مو وين نعمه هذه كفوها العشيش اللي جت منها. ان شاء الله.